اهلا بيكم مرة تاني مع ملخص تركي جديد، والنهاردة هننزل بالحلقة الرابعة من مسلسل ورود وذنوب، ومراجعة سريعة علشان اللي ما شافش الحلقات اللي فاتت. المسلسل كان بيبدأ مع سرحات ومراته براء واللي بيكونوا بيحبوا بعض جدا، ولكن في يوم بيكتشف سرحات ان مراته براء بتخونه وكمان مخلفة بنت عندها 6 سنين واسمها قدر. وفي اليوم اللي بيعرف بيه سرحات بخيانة براء بتكون هي دخلت في غيبوبة طويلة. وحلقة الوصل في المسلسل كانت بنت جميلة اسمها زينب، ودي اللي وصلت قدر بسرحات. وبتنتهي الحلقة اللي فاتت مع إبرو أخت زينب لما دخلت للقصر وخدت عينة DNA من جيهان، وبتقابله بعديها علشان خاطر تساوموا على فلوس. ويلا نكمل الحلقة، ولكن ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. بتتكلم خيال مع أبوها وبتقوله إن هي قرت الجواب وعرفت إن أمها بتخونه، فبيتصدم سرحان من كلامها وبتسأل خيال وبتقوله لو بجد إن أمها خاينة، فبيسكت سرحات وبيرفض إن هو يرد عليها، وده بيخلي خيال تتجنن وتدخل في نوبة هلع. وبينادي في الوقت ده سرحات وبيطلب ان الدكتور يجي فورا. وبعديها بنروح لإبرو اللي بتفتح التحاليل وبتلاقي النتيجة سلبية، وان جيهان كده مش هو بقدر. وبتتصدم إبرو، فبيقول لها جيهان ان دي لو لعبة من اختك علشان خاطر تاخد شوية فلوس فتقدري تقولي لها ان لعبتها باظت. في الوقت ده بيشوف الدكتور خيال وبينبه سرحات ان خيال جالها نوبة هلع، وان واضح كده ان هي اتعرضت لصدمة. فبيقول له سرحات ان هو مقدر الموقف وان الموقف ده مش هيحصل مرة تاني. وبتفوق خيال وبيقول لها سرحات ان هي فهمت الموضوع غلط، وان الجواب ده كانت امها كاتباه بتحكي فيه قصة واحدة صاحبتها. فبتطمن خيال انه عمال ابوها، وبيجي جيهان علشان يطمن على خيال. فبيقول له سرحات ان هي اتعرضت لنوبة هلع، وده لانها عرفت حقيقة امها. بس بيطمنوا سرحات ان هو عارف يلم الموضوع، خصوصا ان بناتهم مش مستعدين خالص ان الموضوع ده يتكشف عليهم. وبيعرفوا جيهان ان زينب عملت له تحليل في السر وبعتت اختها علشان تساوموا على فلوس. وبيتضايق سرحات جدا وبيتصل على زينب وبيسأل على مكانها وبيقول لها انا جايلك دلوقتي. وبنرجع لخيال واللي بتكون عاوزة تزور امها لانها اساءت الظن ليها. وبنرجع لجيهان واللي بيكون قاعد مع اخوه جان، وبيجي لهم خبر ان في ناس نزلاء في الفندق ما معهمش اي هويات. وبنرجع لسرحان واللي بيروح لزينب وبيتخانق معاها وبيعرفها بموضوع اختها وان هي راحت تساوم جيهان على فلوس. فبتتصدم زينب لما بتلاقي ان سرحات مصدق ان هي ممكن تعمل كده، وبتعرفه زينب ان هي ما تعرفش اي حاجة. ولكن سرحان ما بيصدقهاش وبيقول عليها ان هي طماعة، وان هي لو كانت عايزة منه فلوس كانت تطلبها بالادب، وساعتها ما كانش هو هيتردد. فبتستسلم زينب وبتقول له ان ما دام انت فهمت الموضوع غلط فتقدر تعتبرني مطرودة. فبيقول لها سرحات ان هو مضطر انه ما يطردهاش. وبنروح لجيهان واللي بيتكلم مع شريكه وبيقول له ان ادارة الفندق عرفوا بموضوع الناس اللي ما معهمش هويات، وبنعرف ان جيهان هو اللي مخطط الموضوع ده علشان يقوم فيه باعمال مشبوهة علشان خاطر طبعا يبوظ سمعة جان. وبنرجع لزينب وهي بتتخانق مع اختها بسبب اللي حصل، وبتقول لها ابرو ان هي عملت كل ده علشان خاطر قدر. وبتتضايق زينب وبتتهمها بالكذب وان هي طول عمرها بتدور على الفلوس وبس، وان بسبب كده سرحات دلوقتي شايفها حد مش كويس. فبتتهم ابرو اختها ان هي على علاقة بسرحات. فبتتضايق زينب وبتضربها بالقلم وبتقول لها ان هي طول عمرها عالة عليهم. وبتتصل زينب بجيهان وبتسأله عن اللي حصل، فبيقول لها ان هو عرف سرحات كل حاجة وكمان عرفه على الراجل صاحب التليفون. فبتخاف زينب ان سرحات يعمل فيه حاجة. وفي الوقت ده بيكون سرحات رايح له فعلا وبيقول له ان هو كان صاحب عمره، وانه كمان ان هو مديون له بفلوس كتير. ولكن سرحات ما كانش بيطالبه بيهم، لكنه دلوقتي مش قادر يسامحه بسبب ان هو كان عارف ان مراته بتخونه، وانه استغل الضعف اللي هي فيه وكان بيساومها على فلوس. وبيتخانق معاه سرحات وبيضربه وبيسيبه وبيمشي. وبتوصل زينب وبيسألها سرحات هي جت هنا ازاي، وبتقول له ان هي كانت عارفة ان هو هيجي هنا ويضربه وانها قلقت عليه مش اكتر. فبيتريق سرحات من طريقة القلق بتاعتها. فبتتضايق زينب وبتقول له ان هو يقدر يعتبرها ان هي ما جاتش وبتسيبه وبتمشي. وبيروح سرحات للمستشفى وبتكون خيال بتعتذر لامها لان هي شكت فيها وبتقول لها ان هي بتحبها جدا. وبالليل بيقابل سرحات زينب وبيعرفها اللي حصل مع خيال. وبنروح لخيال واللي بتدخل عليها وبتحاول ان هي تتكلم معاها علشان يتصالحوا، وبتقول لها ان هي تطلع عليها الهدوم القديمة علشان يتبرعوا بيها. في الوقت ده بتدخل عليهم قدر وبتشوف فستان قديم وبيعجبها جدا، وبتلاحظ كم ان قدر عجبها الفستان فبترميه ليها. ولكن خيال بتقول لها ان هي متزعلش وان هي هتلبسه لها. وتركان في الوقت ده هي وجوزها بيقولوا ان هم لازم يقربوا من قدر، وده لان امها لو ماتت هتورث فلوس كتير. وبنرجع لجيهان واللي بيتكلم مع عذرا وبيقول لها ان هو محضر لها هدية حلوة.
ولما بتسأله عن نوع الهدية بيقول لها عملية تجميل لجسمك، فبتفتكر عذرا ان هو بيهزر، وبتكون خيال في الوقت ده بتلبس قدر الفستان، وبتقول لها كيم ان هي تساعدها وبتسرح ليها كمان شعرها. في الوقت ده بتكون زينب شايفاهم وبتكون مبسوطة، ولكن سرحان بيتضايق وبيقول لهم ان هم يطلعوا يناموا، وبيقول لزينب ان هي ما تخليش قدر تقرب من بناته تاني لان هي كده كده هتخرج من حياتهم، فملوش داعي ان هم يتعلقوا بيها، وبيسيبها وبيمشي. وبتتمشى زينب وبتشوف عذرا بتعيط وبتسألها في ايه، ولكن عذرا ما بتجاوبهاش، وبتطلب منها كمان ان هي ما تعرفش حد ان هي شافتها وهي بتعيط. وبتكون ابرو جاية علشان خاطر تعتذر لزينب، وبتقول لها ابرو ان هي اسفة، وبتوعدها ان هي هتكون حد كويس ومش هتعمل حاجة تخليها تتحرج منها مرة تاني. فبيقول لها زينب ان هي زعلانة ان كبريائها اتكسر قدام سرحات، وبتدخل علشان تجيب شنطتها من جوه. فبيشوفها سرحات وبيسألها هي ابرو جت هنا ليه، فبتقول له ان هي جت بس علشان خاطر تتأسف لي، ولكن سرحات بيقول لها ان هو هيكلم السواق يوصلها. وتاني يوم بيوصل اوردر التخصيص بتاع خيال، ولما بتشوف زينب بتخبيه منها. في الوقت ده بتروح ابرو الفندق سرحات وبتعرفه ان زينب مظلومة، وان هي اللي عملت التحليل لجيهان من وراه، وكمان بتعرفه ان الفلوس اللي خدتهم منه في الاول كانت هي علشان خاطر ابرو كانت متورطة في قرض وكانت عايزة تسده، وكمان بتوريله الاوراق اللي بتثبت القرض. فبيعرف سرحات ان هو ظلم زينب، وبيتصل بالسكرتيرة وبيقول لها ان هي تلغي كل حاجة لان هو هيشتغل من البيت. وبتروح ام سرحات لعذرا وبتقول لها ان هي بتلبس لبس مريح، ولكن بمجرد ما بيجي جوزها بتلبس زي عارضات الازياء، وان هي لازم تحافظ عليه لان ممكن اي واحدة تخطفه. فبتقول عذرا لنفسها يا ريت والله تيجي وتريحني. وبيشوف جيهان ابرو وهي طالعة من الفندق، وبيعرض عليها ان هو يوصلها، ولكن ابرو بتكون فاكرة ان هو بيتريق، وبتتصدم لما بيتكلم بجد وبتقرر ان هي تركب معاه. وبيقول لها جيهان ان هو معجب بالجراءة بتاعتها، وان هي ممكن تعمل اي حاجة علشان الفلوس، ولكنها برضه هتفضل غبية، وخصوصا ان هي حاولت تساومه حتى من غير ما تقرا الورقة بتاعت التحاليل. وكمان بيعرض عليها ان هي تشتغل معاه في الفندق، فعلى طول طبعا بتوافق ابرو. وبنرجع القصر وبيشوف سرحات زينب وهي خارجة من البيت، وبيعرفها سرحات ان هو عرف كل حاجة من ابرو. فبتقول له زينب ان هو اعتذر لها قبل كده وانه ماليش داعي يعني يعتذر لها تاني، وبيعتذر لها سرحات وبيقول لها ان اكيد اي حد في موقفي كان هيفكر في كده. فبتركب معاه زينب في العربيه، ولكن اثناء ما هم ماشيين واحد بيرمي عليه صوره البراء وهي حامل، وبيحاول سرحات ان هو يطارده ولكنه ما بيقدرش يوصل له. وبيحاولوا هما الاتنين يعرفوا المكان اللي اتصورت فيه واللي بيكون في مطعم، وعلى طول بيروحوا على صاحب المطعم ولكن صاحب المطعم بيقول ان هو مش هيفتكر كل حد يجيله. وبنرجع لجيهان وشريكه، وبيقول له جيهان ان هو لقى موظفه في الفندق هتقدر تتستر على وجود الناس اللي ما معهاش هويات، وكمان بيقول له على اسم ابرو، ولكنه خايف من سرحات انه يركز معاهم. فبيقول له شريكه ان هو هيلهيه على قد ما يقدر علشان خاطر ما يركزش معاهم. وبنرجع لزينب وسرحات، وبيقول سرحات لزينب ان الراجل اللي بتخونه براء معاه بيتريق عليه كده بالصوره دي. فبتقول له زينب ان هو مش بيتريق عليه ولا حاجه، وانه كده خايف منه علشان كده بيحاول ان هو يهزه، لكنك في الاخر مش هتوصل لحاجه. وبنروح لابرو اللي بتعرف ان هي اتعينت في فندق سرحات، فبتتبسط جدا. وبيرجع زينب وسرحات للبيت وبتطلب قدر من زينب ان هي تلعب معاها، فبتقول لها ان هي تستناها في الجنينه. ولكن مره واحده قدر بتصرخ وبيجري زينب وسرحات عليها، وبيلاقوا تركان وجوزها. فبتقول لهم تركان ان هي جت بس علشان خاطر تطمن على قدر، وبتدي سرحات الفلوس اللي بعتها ليهم على امل يعني ان هو يرفض ياخدها، ولكن سرحات بياخدهم. فبتضحك زينب وبيخرجوا من القصر، وبيتخانق معاها جوزها ان هي عطت له الفلوس، فبتقول له ان هي ما كانتش تتوقع ان هو ياخدهم. وعلى العشاء بيطلب جيهان من عذرا ان هي ما تاكلش علشان عندها عمليه، فبتستغرب منه وبيقول لها ان هي دي عمليه تجميل في جسمها. فبتتصدم عذرا وبتتخانق معاه لانه ازاي يعمل حاجه زي كده من غير ما يقول لها، وبتترجى ان هو يغير رايه، وان هي لو مش عاجباه فهيقدر ان هو يسيبها. فبيقول لها ان هو مش هيسيبها وهيعمل اللي هو عايزه. وبنرجع لعيلة زينب واللي بيكونوا فرحانين، وده علشان اخيرا بنتهم عقلت وهتشتغل، وعرف ان جيهان عين ابرو في الفندق. وبتتخانق معاها زينب وبتقول لها ان هي تسيب الشغل ده فورا، ولكن ابرو بتقول لها ان هي فرصه بصراحه ما تتعوضش، وان
وانها اكيد مش هتعمل مشاكل. وسرحات في الوقت ده بيتكلم مع جيهان وبيسأله ليه عين ابره، فبيقول له بالظبط زي ما انت عينت زفدة علشان خاطر تفضل تحت عيني. تاني يوم الصبح بتتكلم زينب مع سرحات وبتعرفه ان جيهان عين ابره في الفندق، فبيقول لها ان هو عارف وبتسأله ليه عمل كده، فبيقول لها علشان خاطر ما تتكلمش قدام الصحافة مقابل شوية فلوس، واحنا كمان عارفين ان اختك ممكن تعمل اي حاجة علشان خاطر الفلوس. فبتتضايق زينب شوية وبيسألها لو في حد تاني في عيلتك يعرف الموضوع نقدر ان احنا نديله فلوس. فبتتضايق منه زينب اكتر وبتقول له ان اخوها احسن راجل في الدنيا. وبنرجع لكيم واللي بتشوف صورة امها واللي بتكون فيها حامل، فبتروح كيم على طول لاختها وبتوريها الصورة وبتسألها ان هي لو شافتها قبل كده، فبتتأكد خيال فعلا ان الصورة دي كانت حصلت وهي حامل فيهم، لان براء وقتها كان شعرها قصير. وبنرجع لسرحات واللي بيعرف بالنزلاء اللي نزلوا في الفندق من غير اي هويات، وبيقرر ان هو يبلغ الشرطة، ولكن جيهان بيتدخل وبيقنعه ان هو يصبر شوية، ولكن سرحات بيرفض. وبيكون اخو زينب في القصر علشان خاطر يطمن عليها. وفي الوقت ده جيهان بياخد عذرا علشان خاطر تعمل العملية، وبتفضل عذرا تترجى فيه علشان يغير رأيه، ولكنه بيصمم ان هي تركب العربية. وفي اللحظة دي بيشوفهم اخو زينب وبيسأل عذرا ان هي لو محتاجة مساعدة، ولكن جيهان بيشدها جامد فبتقع. وبيتدخل اخو زينب وبيضرب جيهان وبياخد عذرا وبيمشوا. وبيسألها لو عايزاه يوصلها لأهلها، فبتقول له ان هي ملهاش اهل، فبيعرض عليها ان هي تيجي عندهم البيت، ولكن عذرا بتقول له ان هي ما تستحقش الطيبة دي وبتسيبه وبتمشي. وبتقول في سرها سامحني على اللي هعمله فيه. وبنرجع للقصر والبنات بيكونوا رايحين لامهم للمستشفى، وبتطلب قدر منهم انها تيجي معاهم، فبتوافق خيال ان هي تاخدها. ولما بتيجي الشرطة على بيت زينب بتقبض على مصطفى اخوها، وبتهم طبعا ان هو اتحرش بواحدة. وبيروحوا لاسم الشرطة وبيوصل زينب وسرحات، وبيحكي اهل زينب لسرحات ان في سوء تفاهم وان جيهان ضرب مراته وابنهم هو اللي انقذها، ولكن سرحات مش بيصدقهم. وبيدخل مصطفى للضابط، ولكنه بيتفاجئ ان عذرا بتتهمه ان هو اتحرش بيها. وبيخرج مصطفى وبيعرفهم ان هو هيرفع عليهم قضية. وبتعرف زينب اهلها ان هي هتلم هدومها ومش هتقعد دقيقة واحدة في القصر ده مرة تاني. وبتقول زينب لسرحات ان اخوها بريء، فبيقول لها سرحات ان هو عارف اخوه ومراته كويس، ان اخوه ومراته اكيد مش هيكذبوا. فبتقول له زينب هنا ان هو ما يعرفش اي حد من اللي حواليه. وبنرجع للمستشفى وبينسوا البنات قدر هناك، وبتدخل قدر على امها وبتنام معاها. وفي الوقت ده بيكون في حرامي بيدخل القصر وبيتكلم مع شريك جيهان وبيعرفه مكان الشنطة اللي هو عاوز يسرقها، وبتكون دي الشنطة اللي حضرتها براء لسيفدة قبل الحادثة، ودي اللي بيكون فيها $1,000,000. وفي اللحظة دي بتوصل زينب للقصر وبتطلع علشان تلم هدومها وتمشي. وبنرجع للمستشفى وبيفتكر البنات قدر، ولكن في الوقت ده بتكون امهم فائت وبتشوف قدر وبتتعرف عليها، فبتفرح قدر جدا وبتحضنها. وبتيجي الممرضة على طول وبتخرجها من الأوضة، فبتطلع قدر للبنات وبتقول لهم ان امنا فائت، فبتتصدم خيال من الكلمة اللي هي قالتها. وبنرجع للقصر مرة تاني وبيتصل سرحات بزينب وبيعرفها ان هي لو مشيت من القصر هيسلم قدر لملجأ الايتام، فبتقوله ان انت حد كويس وانك مستحيل تعمل كده. ولكنها قبل ما تمشي بيشوفها الحرامي وبيضربها على دماغها وبتفقد الوعي، فبيتحرك سرحان فورا علشان خاطر يلحقها. وفي الطريق بتجيله مكالمة من المستشفى ان براء صحيت، فبيقف سرحات وما بيكونش عارف يروح فين. في الوقت ده بتسأل خيال قدر ليه قلت ان امنا فائت، فبتضطر قدر ان هي تسكت. وفي نفس الوقت ده بيكون سرحات وصل لزينب وبيلاقيها واقعة على الارض. ولحد هنا بتكون خلصت الحلقة الرابعة من المسلسل، والحلقات اللي فاتت كلها هتلاقيني سايبها لك في الديسكريبشن. وما تنساش ان انت تعمل لي لايك وتشترك في القناة علشان انزل لكم الحلقة الخامسة.